السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في القناه ديالي وفاء شانيل، ومرحبا بالناس اللي التحقوا جداد على القناه. اليوم في هذا الفيديو هذا جيت نشارك معكم طريقتي في غسل آلة الغسيل او الغساله او ماكينه الصابون، يعني كل واحد وشنو الاسم اللي عطيها. يعني الطريقه اللي غادي نشارك معكم طريقه سهله في التعقيم والتنظيف بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل يعني في الملابس الكريهه، يعني بعد الغسل واخا كيستعملوا البرودوي، واخا كيستعملوا مساحيق التصبين اللي كتكون فيها رائحه زعما فيها رائحه جميله، ولكن كيلقاو يعني رائحه كريهه في الملابس. اليوم غادي نشارك معكم واحد الطريقه تعقيم يعني الغساله من الداخل ومن الخارج. يعني البنات كل ما له علاقه بالغساله كما شفتوا هذا المجير هذا حيدته من بلاصتو باش حتى هو نعقمو ونغسلو مزيان. كما كتشوفوا بان دوك المساحيق ديال التصبين كيبقاو فيه ولاصقين كيكرموا. غادي نوريكم الطريقه باش تحيدوا كاع داكشي وتحيدوا الكركل اللي كيكون يعني داخل الغساله. ايضا غادي نشارك معكم البرودوي اللي غادي نغسل به وغادي نعقم به الغساله. مشو هنا عندي الخل، وغادي نقوم باضافه اليه يعني شويه قليل من بيكربونات الصودا صافي، وغادي نحرك وغادي نستخدم هذا الرشاش. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش رشاش، كيف ما قلت لكم البنات، بالنسبه للناس اللي ما عندهمش رشاش يقدروا يستعملوا الفرشات هكا ديال المطبخ اللي كتحكوا بها الاواني ديالكم وتستخدموها هكا تحطوها في البرودوي ومن بعد بقاو تحكوا بها بسهوله. يعني بالنسبه للفرشات ديال المطبخ يعني كتسهل عليكم انكم تحكوا يعني وتحيد لكم دوك يعني دوك المساحيق، داكشي اللي كيبقى كارم في هكا. صافي البنات كنبقى غادا بنفس الطريقه، كنرش البرودوي اللي شاركت معكم وكنحك حتى كنحكها مزيان وكنحس بها انها تنقات، ومن بعد كندوز المرحله الثانيه اللي غادي نشارك معكم المراحل كاملين كيفاش غادي نغسل وغادي ننظف آلة الغسيل. هنا البنات من بعد ما حكيتها مزيان بهذيك الفرشات ديال المطبخ، انا غادي نحاول انني نمسحها بهذا الزويف هكا كيكون حرش شويه اللي كنستعملوه للاواني. كما شفتوا بهذه الطريقه هذه كنحاول نمسحها مزيان، وهنا غادي نشفها يعني يعني منشف ديال المطبخ، نشفها من الداخل. شفتوا البنات النتيجه انها تنقات مزيان، تحيد داكشي بسهوله. يعني كما قلت لكم البنات فاش يعني كيقصاح داكشي وكيكرم كيصعب عليك انك تزوليه يعني بسهوله، كيخص الوقت. كما شفتوا خدا ليا الوقت باش اني نحيدو. هنا البنات بالنسبه لهذا المجير هذا كما شفتوا هاد اللعيبه هذه اللي كتكون في الوسط حيدتها، وهنا غادي نقوم برش البرودوي يعني ماء الخل وبيكربونات. يعني هاد البرودوي هذا كما كتعرفوا ان بيكربونات يعني اي حاجه كتكون يعني صعبه باش تحيد ولا تزول كيسهل عليك انك تحيديها. بالنسبه لبيكربونات الصودا البنات تقدروا تستعملوها اي حاجه في المطبخ، يعني سواء الاواني اللي كتكون ديال الالومنيوم، سواء يعني اي حاجه، يعني البوطه يعني
يعني كاينين بزاف د الاشياء، يعني شي حاجه اللي كتكون ملصقه عندك بزاف بحال الارضيه، بحال الزليج، دوك الجوانب اللي كيكونوا ديال الزليج، يعني اي حاجه تقدروا تستعملوا ليها البيكربونات. مشو هنا قمت باضافه الماء ساخن باش البنات داك يعني داك المسحوق ديال التصبين كما قلت لكم كيصعب انه يتحيد. وهنا غادي نخلي داك الماء سخون في هذاك المجير حتى يترقد مزيان، ومن بعد نرجع لكم. هنا البنات دزت لداخل ديال الغساله، قمت برش البرودوي يعني بنفس الطريقه. غادي نرش الجوانب كاملين ديال الغساله من الفوق ومن التحت، يعني نحاول انني ما نخلي حتى بلاصه. هاد الجليدات البنات حتى هما كيكونوا فيهم الاوساخ متراكمين تمايا. بالنسبه للناس اغلبيه الناس ما كيردوش البال هاد الجليدات، كيكون مجموع فيهم الكركير، كيكون مجموع فيهم الزغب، كيكون مجموع فيهم يعني اي حاجه ما كتقبلهاش الماكينه كتدخل لذوك الجوانب. وهنا قمت رشيت عليهم ديك البودره ديال البيكربونات، غادي نرشها في الجوانب ديال الماكينه. غادي نقوم يعني نرشها هكا بلا خل، نرشها غير بوحدها، وغادي نرش عليها البرودوي. اما شفتوا البنات كنحاول انني ما نخلي حتى بلاصه. دوك جليدات حتى هو استعملت ليغات على حساب البرودوي البنات صعيب. يعني من الاحسن انكم تستعملوا هكا القفازات، لان كتعرفوا ان البرودوي صعيب هكا اللي يدينا كيدير امراض وكيدير كزيمه، وانا اصلا عندي مشكل ديال الكزيمه يعني غير بسبب هاد مساحيق ديال الاواني ولا جافيل ولا غير الصابون. يعني الحاجه اللي كتكثري منها، وكتعرفوا ان هاد الايامات كثرنا بزاف من يعني من هاد المساحيق ومن الجافيل ومن الخل، كثرنا منه بزاف مع هاد المرض. السلامه يا مولانا. صافي البنات بقيت كنحك الجوانب ديال هكا ديال الغساله كما شفتوا الجليدات كيكون فيهم الوسخ متراكم. حاولت انني ما نخلي حتى بلاصه، يعني غسلتها كلها وحكيتها بهذيك هاد المنشفه هذه اللي كتكون حرشه شويه ديال الاواني. صافي كنبقى البنات غادا بنفس الطريقه، كنرش وكنحك كنرش وكنحك. وغادي نستعمل ايضا الفرشات ديال المطبخ اللي ديجا حكيت بها داك المجير وداك الداخل، يعني كتجي ساهله كتحيد داكشي بسهوله. بالنسبه يعني الجوانب الاخرى ما شدتش الكاميرا، كتبقى واقفه في واحد البلاصه، يعني مازال ما خديتش الماتيريال هكا اللي يكون كيساعدني هكا في التصوير. كما قلت لكم البنات من الاحسن انه يكون عندكم هذا الرشاش، هذا كيسهل عليكم انكم تخدموا هكا. ما كتصعبش عليكم الخدمه، كترشوا وتخدموا. باش البنات هاد الجليده هذه كنحاول انني ندخل هكا الفرشات في هاد الجليدات هذوك الداخل. قلت لكم كيكون الوسخ تمايا وكيكون داك الكركير. والمشكل ديال الكركير البنات كيكون بسبب يعني مساحيق ديال التصبين، يعني اللي كتكون ماشي في جوده اللي زوينه، يعني على حسب كل مسحوق وكيفاش داير. يعني هما اللي كيسببوا هذا المشكل، وايضا كيكون سبب ديال الماء، يعني حتى الماء كيدير المشكل ديال الكركير. مش البنات هاد البلاصه راه عامره، تكون عامره بطبيعه الحال غير بمساحيق ديال التصبين، ما كيخلي حتى بلاصه ما يتكبش فيها. كنحاول انني ننظف كل الاماكن. حاولت انني نشارك معاكم البنات يعني هاد الفيديو هذا، حيت بزاف الناس يعني ما غاديش يكونوا عارفين يعني زعما كيفاش يقوموا بتنظيف آلة الغسيل. يعني كاينين الناس ما عارفينش وكاينين الناس عارفين، يعني ولا واحد حتى انا ما كنتش عارفه. من بعد بديت كنقلب هكا ولقيت يعني فيديوهات وبديت كنتفرج واستفدت. وتا انا جيت يعني نفيدكم بداكشي اللي استفدت منه.
كما شفتوا البنات هنا خديت بيكربونات ورشيتهم عاوتاني على في الداخل ديال الغساله. وهذيك القريعه داكشي اللي بقى لي من داك البرودوي يعني اللي حضرت غادي نكبو تما لداخل، وضفت ليه شويه ديال الماء ساخن، وغادي نخدم هكا الغساله. غادي ندورها تقريبا 15 دقيقه تقريبا. غنخلي الماكينه تدور يعني غير خاويه هكا باش يدخل لي هذاك بيكربونات وداك الخل وداك الماء ساخن هكا باش يعقمها هكا من الداخل وما تبقاش فيها ديك الرائحه الكريهه، وفي نفس الوقت يحيد ليها يعني داك الكاركير وكاع داكشي اللي كيكون داخل، يعني دوك التراكمات ودوك الاوساخ وداكشي الاستعمال اليومي كتعرفوا انه هو اللي كيخلي ديك الريحه وداكشي كيتكون في الماكينه الداخل وكيخلي داكشي في الملابس ديالنا. وبزاف الناس كيعانيو من هذا المشكل. صافي البنات غادي تكمل 15 دقيقه ونكمل معكم المراحل المواليين. هنا البنات رجعت عاوتاني لداك المجير بديت كنحكو هكا من الداخل، يعني داك المسحوق ديال التصبين الصراحه ما تحيدش يعني بزاف ما بقى ملاصق. يعني كما قلت لكم يعني من الاول الواحد هكا يتهاونش مره يبدا يحاول يغسل هذا الشيء ويحيد باش ما يتراكمش. ملي كيتراكم داكشي وكيلصق كيصعب عليك انك تحيدي كما قلت لكم. المهم انا داكشي اللي قديت عليه راني حيدته. صافي البنات من بعد ما غادي نغسلها غادي ندوز للماكينه غادي نمسحها شويه غير بواحد الزويف فيه شويه ديال الماء. غنحاول انني من يعني ما نديرش ليها الخل لانكم كتعرفوا بان الالومنيوم ما كيبغيش الخل، يعني كيبهت اللون ديالو او كيتصدى وما كيبقاش في اللون ديالو يعني اللي كيكون اللون ديالو الحقيقي. صافي البنات هنا راه من بعد ما خدمتها وسالات راه تنقات مزيان كما شفتوا هاد البلاصه هذه اللي فيها الصدى. هنا كان واحد المسمار يعني كان في شي حوايج يعني تصبنوا وبقى داك المسمار تما لواحد المده طويله، داكشي علاش عطى داك الصدى. صافي البنات هنا غادي نمسحوا هكا الغساله نمسحها بداك الزويف انها نقيه غير غادي ندوزو عليها وصافي. كما شفتوا بالنسبه للناس اللي عندهم هاد لا مارك ديال سامسونج راه الطريقه راه واضحه معكم. بالنسبه للناس اللي عندهم يعني دي مارك اخرين يقدروا يديروا يعني نفس الطريقه ويديروا يعني الدقائق. بالنسبه للدقائق يعني فاش يخدموا يعني يديروا الدقائق اللي ما يحاولوش انهم يفوتوا تقريبا 15 دقيقه كما قلت لكم او نص ساعه على حسب نتوما يعني تنظيف اللي بغيتو ديروا ليها. انا ما خديتش بزاف الوقت درت ليها غير 15 دقيقه تقريبا. انا بديت كنمسح هاد الزاجه هذه ديال الغساله كما شفتوا درت ليها شويه ديال الخل. الزازه الزازه الزاجه ماشي مشكل انك تمسحيها بالخل، ولكن البلايصات الاخرين كما كتعرفوا الخل كي يعني كيصدي كتبهات كديري في شي بلاصه ديال الحديد ولا الالومنيوم ولا اي حاجه ما كيصلحش هادشي ديال الحديد. مشتو رقمت برش الخل سانيك راه كيطلل علينا. مش البنات راه الطريقه سهله يعني ماشي شي حاجه اللي كبيره وريتها لكم انما تجربه. يعني الناس كاينين الناس اللي غادي يبغيو غادي يتحمسوا هما التجربه ويبغيو حتى هما
يستافدوا ويعرفوا. عادي، حاجه عاديه يعني، كلنا كنتعلموا، كلنا ما كان حتى واحد ما زايد فينا كيعرف شي حاجه. بقاو معايا البنات باش ندوزو المرحله الاخيره اللي غادي نوريكم. يعني واحد البلاصه عجيبه في الغساله. كاينين الناس اللي ما عارفينهاش وكاينين الناس اللي عارفينها، اللي كيكونوا فيها يعني اي حاجه ما كتقبلهاش الماكينه، يعني ما كتقبلهاش، كتمشي لهذيك البلاصه. واحد العلبه كتكون في الجانب هكا ديال الغساله، يعني كل غساله وكيفاش فينا بلاصه مهمه راه ضروري كتكون، يعني كيتجمعوا فيها كاع دوك الاوساخ وداك الشيء اللي ما كتقبلوش الماكينه. يعني واحد البلاصه، واحد الجيب يعني كيمشي ليه دوك الاوساخ. ها هو في التحت هاد البلاصه، هاد الصندوق هذا اللي كيبان لكم في الاسفل. يعني اي حاجه ما كتقبلهاش الماكينه، سواء تقدروا تلقاو يعني فلوس، تقدروا تلقاو يعني ماشي فلوس، اوراق يعني هكا شي حاجه صغيره، 10 ريال، جد ريال، يعني كيدوز لديك البلاصه كتجمع، يعني ديك البلاصه كتجمع داكشي. تقدروا تلقاو، انا لقيت فيها فنيتات، لقيت فيها شي تقدروا تلقاو فيها الزغاب، تقدروا تلقاو فيها يعني عقيقات، اي حاجه اي حاجه اي حاجه ما تطيحش على البال. اي حاجه زعما داكشي علاش نحاولوا اننا نقلبوا الملابس ديالنا قبل ما نخدموهم هكا في الغساله، حيت كيطراو مشاكل، يعني كيطراو مشاكل بعض المرات. كيطرا مشكل في الغساله، يعني لما هكا فلتراتش داكشي كيوقعوا مشاكل. هنا البنات، هذا هو العلبه او الصندوق اللي قلت لكم. غادي نحلو فيه هنايا واحد اللعيبه هكا كتدور وكتخرج، كيخرج منها الماء وكيخرج منها كاع داك يعني دوك الاوساخ وداكشي اللي كيكون واحد تمايا. يعني اي بلاصه كيما قلت لكم ما كتحملهاش الغساله، كتمشي لهذيك البلاصه مش موسخه، يعني كتجمع كل شيء صافي. غادي نحاول انني نعقم هاد الشيء مزيان ونغسل هذيك البلاصه مزيان ونشفها ونرد الاشياء لبلاصتها. مش وانا جبت فنيته من تما كيكون زغاب، كيكون يعني كيكون داكشي كاع داك التراكمات اللي كيكونوا ديال الوسخ اوساخ وصافي. هادشي اللي كاين البنات. غادي نقوم بغسلها، زعما نغسلها مزيان ونردها لبلاصتها ونمسح ديك البلاصه. اما شفتوا راه الماء، حاولوا انكم ديروا شي صبيره ولا شي سطيال ولا شي حاجه اللي تكون صغيره، لان ليسباس ما كاينش في التحت. غير حيت حنايا ما معلينش الغساله الفوق، شويه جاتنيش الارض. حاولوا انكم ديروا شي حاجه لتحت لان كيخرج شويه ديال الماء. صافي البنات، انا استعملت هنا الفرشاه باش نحك ديك البليصه. بديت كنعقمها بهذه الطريقه. ماشي البنات، شوفوا اشنو لقيت. ايوا البنات، نتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم وينال اعجابكم، ماشي يكون نال اعجابكم، ينال اعجابكم ان شاء الله. نتمنى البنات تشاركوني بالتعاليق ديالكم، الاعجابات ديالكم، اشتراك في القناه اللي مازال ما اشتركش. ومع السلامه الى فيديو جديد ان شاء الله. خليتكم على خير، اموركم على خير، ونخليكم مع الشكل النهائي ديال الغساله من بعد الغسل ديالها. حاجه اخرى البنات، الا كان عندكم اي حاجه يعني بغيتوني نشاركها معكم، يعني اي موضوع، اي يعني فيديو، شي حاجه يعني محتاجينها، نحاول انني نفيدكم شي حاجه، اي وصفات تجميليه، وصفات طبخ، وصفات يعني اي حاجه، حيل مطبخيه، تنظيم، اي حاجه تبغيو هكا تستافدوا منها. طبعا الا كنت عارفه شي حاجه راني غادي نفيدكم، ولا ما كنتش عارفه راني غادي نقلب يعني نحاول انني نقلب على اي حاجه يعني طلبتوها مني، ونستافد انا ونفيدكم معايا. هادشي اللي كاين، وهذا هو الدور ديالي البنات. كما قلت لكم نخليكم في فيديو جديد ان شاء الله، ولا فيديو جديده.